صباح الخير. النهارده اول يوم في التحدي ومتحمسه جدا. النهارده في ايه؟ تعالوا نشوف. هو النهارده بتقولي كلي كل حاجه مش بتحبيها، مش بتحبي تاكليها ابدا وعمرك ما اكلتيها قبل كده. وفي حاجات كتير مش باكلها يعني. مش عارفه. معظم كل الاكلات يعني عشان معظم كل الاكلات بتاعتي مش باكلها يعني. هاكل ايه؟ حاجه مش بحبها وعمري ما اكلتها. طب هفكر. لسه راجعه من الشغل، ف بعد تفكير طويل يعني فكرت ان في حاجات كتير انا مش بحب اكلها، بس من اكتر الحاجات اللي فعلا مش باكلها. وسالت مامتي ممكن ايه يكون التحدي، قالت لي الجبنه. الاكله بقى اللي عمري ما اكلتها ونفسي فعلا كنت اكلها من زمان هو الطبق ده، الجبنه مع السلطه. فمش عارفه انا هعمل كده ازاي، فيلا بينا. خلصت جزء كبير قوي منه، بس مش كله للأمانة. كسبت التحدي.